ازيكم يا احلى حلوين، عاملين ايه؟ النهارده هناخد lesson 2 في unit 1 من grade 2. يلا بينا. النهارده بقى lesson 2 ده سهل جدا، واكيد اكيد اكيد هيكون لطيف قوي عليك ان شاء الله. يلا بينا نشوف كده مع بعض الفوكاب اللي معانا دي. pen pen book كتاب معناها book. window window اللي هو الشباك. نوت بوك اللي هو الكراسة. نوت بوك. بورد بورد. باج بورد اللي هي السبورة. باج اللي هي الحقيبة أو الشنطة. لما أجي أتكلم على حاجات موجودة في الكلاس روم بتاعنا بيقول لك write about your classroom objects، يعني أنت دلوقتي هتكتب على حاجات أو العناصر الموجودة في الكلاس روم في الفصل بتاعك. يلا بينا نشوف. أول حاجة بقول this is a door. this لازم طبعا كلمة this دي معناها هذا أو هذه، فأنا عايزة أقول هذا يكون باب فبقول this. طبيعي كلمة this دي لازم يجي بعديها as اللي هي معناها يكون. تمام. this is هذا يكون. وطبعا لازم لو بتكلم على singular noun أو اسم مفرد لازم يجي معاه يعني لما اجي مثلا عايزه اقول ده يكون باب فانا عايزه اقول ده باب واحد يعني. تمام. فبقول this is a door، ده يكون باب. طب انا عايزه اقول ده شباك يبقى اقول this is a window. تمام. يبقى خلي بالنا ان this دي معناها هذا او هذه لازم يجي بعديها is وانا مغمض عينيا. طب بعد is لازم يجي بعد is a او an. ايوه بالظبط. ايه او ان؟ دول ادوات نكره كده. الادوات دي هي ملهاش معنى، بس خلي بالك هي مهمين جدا جدا جدا. ليه بقى؟ لان الاداه دي زي دي بتدي لي اشاره اللي هو بيتكلم عن حاجه واحده بس. يعني انا عرفت لو بيتكلم عن باب واحد بس ازاي؟ من كلمه a door. ما ينفعش اقول this is door، لا لازم تحط قبليها يا يا ان. تمام. عايزه اقول مثلا دي قطه واحده فبقول this is a cat. this is a cat. هنتكلم عن the articles اللي هم اختين، طيبة وآن شقية، ملهمش أي معنى في الجملة بس هم مهمين جدا جدا. بيدولي إشارة كده إن الاسم اللي جاي بعد منهم singular noun، يعني اسم مفرد، يعني بيتكلموا عن حاجة واحدة بس. تعالوا نشوف إمتى نستخدم الطيبة وآن الشقية. الطيبة لازم يجي بعديها كلمة بتبدأ بحرف ساكن. الحروف الكونسونانت زي البي السي الدي والاف وكمان الليتر زي، يعني كل الحروف الساكنة. تعالوا نشوف كده مثال زي كلمة دور. كلمة دور بادئة بليتر دي والليتر دي حرف ساكن فهياخد طيبة a door. وزي كلمة كات، كلمة كات بادئة بليتر سي والليتر سي يعتبر حرف ساكن فهتاخد طيبة ونقول a cat. طب امتى نستخدم ان الشقية؟ لازم يجي بعدها كلمة بتبدأ بحرف باو، واحنا عندنا في الانجليش 5 حروف شقية زي ال A E I O U. تعالوا بينا ناخد مثال كده مع بعض زي كلمة apple. apple كلمة apple بادئة بلتر A ولتر A يعتبر حرف باول فهياخد ان الشقية an apple. وعندنا كلمة orange. كلمة orange بادئة بلتر O واللتر O يعتبر حرف شقي فهقول an orange. Exercise. Choose the correct answer. This is. يا ترى هنختار الطيبة ولا ان الشقية مع كلمة pencil؟ This is. برافو. This is a pencil. اخترنا الطيبة عشان كلمة pencil بادئة بلتر P. This is a ولا an umbrella؟ برافو. اخترنا ان الشقية عشان كلمة umbrella بادئة بلتر U حرف شقي وهنقول an umbrella. an umbrella. This is a الطيبة والآن الشقية مع كلمة egg. أيوة هنختار آن الشقية عشان كلمة egg بادئة بلتر E. an egg. This is هنختار الطيبة والآن الشقية مع كلمة desk. برافو. هنختار الطيبة عشان كلمة desk بادئة بلتر D. a desk. تعالوا بينا بقى يا حلوين ناخد phonics time. النهارده بقى هنتعلم عن short A sound. ايوه عن short A. طبعا ده سهل جدا وبسيط خالص. اول حاجه لازم تعرف اللتر A makes a sound a. ايوه بتفتح بقك على الاخر خالص وبتقول a. A makes a sound of a. طب تعالوا بينا بقى نشوف اللتر A لو جه في الميدل ساوند، لو جه في النص كده هيتنطق ايه مع الكلمات دي.
يلا بينا. ك بصوا سمعتوا الآ ساوند ازاي اهي. ك ات. يبقى الكلمة كلها على بعضها ايه؟ cat cat. ه ت hat hat. ف n fan fan. م n man man. m app map map. ك app cap cap. يبقى احنا كده سمعنا الآ ساوند من كلمة cat hat fan man map cap. وده هنا الشورت A، يعني معنى أصح إن أنا بسمع صوت الحرف في الكلمة، فأنا سمعت الآ من الكلمات دي كلها. تعالوا بينا نحل الجنرال exercise. يلا بينا listen and write the missing sounds. يلا بينا نشوف. هتسمع وتكتب الحرف الناقص في الكلمة. cat cat. برافو letter A. fan fan. برضو letter A. man man. very good برافو عليك. برضو هنكتب A. cap cap. برافو letter A cap. number 2 read and match. انت هتقرا وتوصل الكلمة بالصورة. number 1 map map معناها خريطة، هنوصلها هنا. fan fan هنوصلها هنا. hat hat برافو، هنوصلها بالقبعة. برافو عليك. number 3 read and circle. هتقرا وتعمل دايرة على الكلمة الصحيحة. دي طبعا cat cat with letter A. برافو. hat hat. يا ترى اختار hot ولا hat؟ برافو hat. fan fan. يا ترى ايه؟ برافو هنختار fan. number 4 look and write the words. هتبص كده للصورة وتكتب الكلمة الصحيحة. man man. hat hat. map map. fan fan. برافو عليك. نمبر 5 هنا هتبص طبعا وترتب الحروف، ودي سهلة جدا، هتعرف طبعا ايه تحلها لوحدك. طب خلينا في نمبر 6 choose the correct answer from A or B. تعالوا بينا كده نختار الإجابة صحيحة، يا ترى A ولا B فيهم. My favorite animals are. my favorite animals حيواناتي المفضلة تكون cats or chairs. يا ترى ايه؟ برافو cats. my favorite animals are cats. number 2 we use the on hot days. يا ترى ايه اللي بنستخدمه في الايام الحارة؟ تمام، ايه بقى اللي لما في اوقات بيبقى حر كده او الجو بيبقى فيها حر بنستخدم ايه؟ ماب الخريطة ولا فان المروحة؟ برافو we use the fan on hot days. number 3 he wears a red. يا ترى هو بيلبس ايه؟ a red cap ولا red cat؟ لا اكيد بيلبس، ايوه اكيد بيلبس ايه؟ a red cap. number 7 look and circle. هتبص للصورة وهتعمل عليها دايرة زي number 1 man. yes. number 2 fan. perfect شطور. number 8 reorder the words to form the sentence. انت كل اللي عليك ان انت هترتب الكلمات عشان تكون جملة صحيحة. as students he. عايزة اقول هو يكون طالب، يبقى اقول he is a student. number 2 this. عايزة اقول انه ديسك او هذا يكون ديسك، هذا معناها this، واحنا عارفين واحنا مغمضين ان this لازم يجي بعديها as، وبعد الاز لازم يجي بعديها singular noun، يعني اقول this is ومنساش الآ
بعد كده كلمة desk. This is a desk. ما ينفعش أقول this is desk حاف كده، لا لازم يجي قبل الاسم المفرد a أو an. This is a desk. برافو عليك. كده يا حلوين خلص listen to من unit 1. أتمنى يكون الشرح عجبكم وأشوفكم على ألف خير وأقول لكم goodbye.